نتحنى والزوج يواقيم، شريكين سعيدين لكن البطن عقيم. صليا إلى الرب لهما منقذين، مع صلواتهم كان ندري وفيان. إذا رزقهما طفلا ولدا أو فتاة للهيكل وهبوا يخدم بيت الله. جاءت طفلة جميلة عطيت رب يمين، مريم سماياها عاشت بفلسطين. مع أبويها تربت حتى 3 سنين، للهيكل وهباها تخدم منذ صباها. بتواضع ووداع لم توصف لسواه، ثم نظرت تحيا عذرا لي مولاها. لما بلغت مريم 15 عام خطبوها ليوسف كعادة الأيام. عاشت بتوليتها معه في سلام. لما بلغت مريم 15 عام خطبوها ليوسف كعادة الأيام. عاشت بتوليتها معه في سلام.